درتو؟ لاباس عليكم؟ كلشي على خير. اليوم كنصور لكم هاد لا فيديو بعد ما توصلت بالمنتجات ديالي من عند الاخت امال في قلميم. واول منتج غادي نهضر عليه هو جل العذراء. جل العذراء هو من المنتجات اللي كلشي كيشكرو كلشي كيقلب عليه. هو كيتستعمل المنطقه الحساسه لانه تينظف وتيطهر المنطقه الحساسه وتيعمل على التضييق ديالها خصوصا للنساء بعد الولاده. وهذا الجل هذا كيترافق مع سيروم ديال العذراء. السيروم ديال العذراء هو تيعمل على تطهير وتنظيف المنطقه الحساسه و ميم طون تيعمل على تبييض المنطقه الحساسه من اللون الداكن اللي تيكون فيها. هاد البرودويات هادو بجوجهم فيهم الريحه ديال المسك، فيهم ريحه غزاله كتحمق. داكشي علاش انا خديت معاهم هاد المسك الاسود ديال الطهاره. مسك غزال ريحته كتحمق كتبقى في الحوايج ومزيان الانسان يبقى يديرو خاصه بعد الدوره الشهريه لانه تيحيد كاع الروائح اللي كتكون في ديك المنطقه. لي برودوي اللي خديت خديت السيروم ديال الزعفران غني عن التعريف. هذا السيروم هذا غزال كيحمق. لقيته في دوطخ باج تبيعوه بواحد الثمن مرتفع جدا. وانا حيت هذه ماشي اول مره كنتعامل فيها مع امال. معروفه تبارك الله امال بالجديه ديالها والمعقول، وان لي برودوي ديالها كلهم عندهم واحد المصداقيه والتعامل ديالها ثقه. فانا قررت انني ناخذ عندها سورتو انه واحد الثمن مناسب وهي تبارك الله كتخدم داكشي على اليد. يعني غادي يكون افيكتيفمون الزعفران حر ماشي تفليه. هاد السيروم هذا كيتستعمل لوجه زوين بزاف، تيبيض الوجه، تيحيد لي طاش، تيصفي، تيوحد اللون، تيعطي واحد النضاره وواحد الانتعاش للوجه زوين بزاف وحتى الريحه ديالو زوينه. البرودوي الاخر اللي خديته البنات هو السقله الصحراويه غنيه عن التعريف. السقله الصحراويه كيستعملوها في الحمام مع الصابون البلدي والكيس، كتخرج الوسخ، كتنقي لابو، كتعطي واحد الرطوبيه واحد البياض للجلده ديالك من داك الشرفع. فريمون انا السقله الصحراويه خديتها مره وجوج وثلاثه من عند امل النيت. ممتازه السقله الصحراويه، دائما انا كنستعملها، بقات لي غير شي شويه فقلت ندوز لا كوموند نطلب نيت هاد السقله الصحراويه زوينه كتنقي الذات بزاف البنات، خاصه الا كنتي كتستعمليها دائما كتلاحظي واحد الفرق. حتى دوك هذا لي تصبغات اللي تيكونوا عندك في الجلده ديالك، داك لي طاش داك الالوان وهذا كلشي داكشي كيتحيد مع الاستعمال اليومي. اذا ماشي استعمال يومي بلوتو في ما مشيتي للحمام كتستعمليها راها افيكاس. هاد السقله الصحراويه معروفه غنيه عن التعريف. خديتها البنات عاود عندها الزيت ديال الزنجلان مزيان. انا حيت عندي اثر حب شباب في وجهي فنصحتني امل انني ناخذ زيت الزنجلان مزيان للوجه وكتعاون ان الوجه ديالك كيترمم، الجلده ديالك كترمم ومع الوقت كيتحيدوا دوك الاثار ديال الحبوب وريحتها زوينه. ولا سبق لكم شفتوا في القناه ديال امل راه غادي تشوفوا بالطريقه ديالتها، وهي تبارك الله عندها لا ماشين باش كتعصر داك الزيت وداك الشيء. عندها زيوت كثيره بزاف وتيكونوا فري ماشي زعما مضافين ليهم شي مواد ولا شي حاجه، تيكونوا طبيعيين. داك الشيء علاش انا اختاريت انني ناخذ من عندها زيت الزنجلان. وخديت كذلك عندها زيت البرتقال. حتى زيت البرتقال زوينه يا البنات، كتعطي النضاره ولا بغيونس للوجه كتغذي الوجه مزيان خاصه دابا مع الشتاء، مع هاد الاجواء هادو ديال الشتاء وديال الخريف. فلابو كتبغي تغذى بالزيوت باش ما كيكونش الجفاف ديال البشره. والزيوت من الافضل انها تكون زعما يعني طبيعيه باش ما كتدير شي اضرار للبشره ديالنا. عاوده البنات شنو اللي خديت الكحول ديال الكحول المشهور ديال امل. معروف هذا الكحول هذا دائما تناخذه، صراحه زوين بزاف، تيصفي العينين، تيطهر العين. وكناخذه حتى الوالده ديالي حيت عندها شويه الحساسيه في العينين، ما كيتقبلوش لا اي كحول، فهذا تينفعها بزاف، تيطهر لها العين ديالها. ومع الوقت كتولي عينيك كتبري وكتولي عينيك الشوفه ديالك كتولي صافيه. هذا البنات جربوه زعما كلشي تياخذوا من عند امل راه معروفه به تبارك الله. وخلاص راه كتعرفوا البرودوي اللي معروف عندهم في الصحراء هو النيله الصحراويه. هاد النيله هادي كانت فايت لي انا خديتها من بلايص اخرين. كتخلي النيله الا ما كانتش حقيقيه ولا طبيعيه اولا زعما
ديال بصح. ملي كديريها كتخلي الوجه فيه لي طاش ديال الزروقيه، وكتخليك مطبعه، كتخلي لابو ديالك مطبعه، ما كتعطي حتى شي افي. الوغ كو هذه ديال امال طبيعيه. كتديرها مثلا لوجهك ولا يديك ولا الاماكن اللي بغيتيهم يبيضوا، وكتغسليها. هي كتلصق شي شويه، ولكن خصك تغسليها مزيان. ملي كتغسليها كتحصلي على واحد الابيض رائع جدا. النيله الصحراويه ديال بصح ماشي تفليه. دائما اعتمدوا على انكم تاخذوا لي برودوي يكونوا عندهم واحد المصداقيه ويكونوا طبيعيين. النيله الصحراويه راه معروفه هاد الابيض، والناس ديال الصحراء راه كلهم تيعرفوها. فانا تنصحكم بهاد النيله الصحراويه كماسك للوجه، زوين بزاف، تينفع وتيبيض تيحيد لي طاش اللي تيكونوا في الوجه. وانا حيت عندي شويه ديال اثار الحبوب، فخديت هاد الصابونه ديال لبان الذكر مزيانه، كتجمع الوجه، كتحيد دوك الحفيرات اللي تيكونوا في الوجه مع الاستعمال اليومي. واكيد انا غادي نستعملها مع السيروم مع السيروم ومع الزيوت، باش ما تبقاش البشره ديالتي جافه. وبيان سور خديت من عندها الماء الورد الطبيعي، غزال كيحمق البنات، غير كترشيه على وجهك كتحسي براسك انتعشتي وتوقدتي. طبيعي جدا، ها هو صافي، كيبان صافي، ما فيه حتى شي اضافه. ديريه لعينيك، ما غيضرك، ما حتى شي حاجه، ما يديرلك لا حساسيه لا حتى شي حاجه. زوين هذا الماء الورد ديال اللي كناخذ انا من عند امل. حسن بزاف من هذا الماء الورد اللي كناخذوه من عند مالي المكياج. هذا زوين طبيعي ممتاز، بالتجربه. واكيد كاين هادو البقايا ديال هاد البقايا ديال ارغان، زيت ارغان، كتستعمليهم سواء الجسم ديالك ولا الشعر ديالك. فيهم داك البقايا ديال الارغان، داكشي مرطب، فيهم شويه داك المواد اللي كترطب لك لابو ديالك ولا كترطب لك الشعر ديالك، زويونين. انا هذا اول مره غادي نستعمله، وحيت كلشي كيشكر داكشي ديال الارغان، من جميع المنتجات المتعلقه بارغان راه كتكون زوينه. فانا ان شاء الله نويت باش ناخذهم نستعملهم لابو ديالي ونستعملهم لشعري من بعد الحمام. هذا ما كان. دونك انا هاد لي برودوي فرحانه بزاف، لانني تعاملت مجددا مع اختي امل، وهذه ماشي اول مره كنتعامل معها، تعاملت معها بزاف والحمد لله كانوا المنتجات ديالها كلهم زويونين ووافقوني، والتعامل ديالها تبارك الله راقي. كنتمنى لها كل خير ومسيره موفقه باذن الله.